Déplacement طنطان اللي كان trajet long، du coup عطيتهم 2 jours de repos، وحاولنا نخدموا على الاخطاء الفردية وعلى بزاف ديال الاخطاء، les points faibles اللي عند l'équipe en général، والحمد لله استطعنا نرجعوا في الماتش في الدقائق الاخرى. السلام عليكم، معكم حسنه الحمري، لاعبه رجاء البيضاوي. كنبغي نشكر كاع الدريات اليوم على القتالية ديالهم. كنبغي نقول ان شاء الله الهدف ديالنا ان غنطلعوا هذا العام، وكنقول شكرا DMC Sport على هذا الاتجاه اللي كتجه لينا، وشكرا. الحمد لله، اليوم كان فوز مستحق، كنا نستحقوا 3 points، تقاتلنا عليها السيمانة كاملة وحنا خدامين عليها مع les staffs، مع les coachs، مع كل شيء. واحد la rage كانت زوينة بزاف، واخا في deuxième mi-temps كان تسجل علينا الهدف الاول، ولكن ما دخلنا في المباراة وجبنا التعادل وجبنا الفوز، وان شاء الله هذا الشيء هو اللي يعطينا دافع كبير ان شاء الله باننا ان شاء الله نحققوا الصعود. عندنا مقابله جد قوية مع فريق الزمامره اللي كيحتل المرتبة الاولى. ان شاء الله هاد la semaine غنخدموا عليها مزيانه، وان شاء الله نحققوا الفوز، وان شاء الله كنقولوا للجماهير الرجاوي غيكون الخير من القدام. السلام عليكم، معكم سيام عماري، عميدة فريق الرجاء الرياضي. كانت المباراة كما شفتوا ماشي بالساهل، لقينا صعوبات بزاف في deuxième mi-temps، اكثرية في deuxième mi-temps. الحمد لله، داكشي اللي كنا كنطمحوا ليه هو ثلاث النقاط جبناها. كنشكر staff ديالنا، كنشكر coach هدام، وكنشكر ال coach عايشه ديالها على المجهودات ديالها، كنشكر préparateur physique و les coachs ديالنا مهدي ازوار ومهدي ديال ال coach ديال ال gardien. والحمد لله، الحمد لله على الانتصار، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. كنهدي هذا الفوز لسي بودريقه، وكنشكر الجماهير ديالنا اللي كتجي تساندنا كل ماتش. كنشكركم حتى نتوما على المتابعة ديالكم. ما كانت سهله، يعني انتصرنا بواحد الانتصار اللي هو صعيب، ولكن اللي هو حلو. اللي كان تجيك الانتصار في اخر دقيقه، يعني تيكون واحد الانتصار اللي هو الطعم ديالو حلو. يعني لقينا صعوبات كبيرة مع الفريق اسفي، رغم انه انتصر يعني تحت الصف الاخير، يعني لقينا فيه واحد الصعوبات. عندنا مقابله حاسمة في الاسبوع المقبل ان شاء الله مع النهضة الزمامره، هي اللي ربما تعطينا نكونوا ابطال ديال الخريف. نتمنى على الله ننتصروا في هذه المقابلة ويبقى رجلينا في الارض، وغادي نصحوا بعض الاخطاء اللي يعني يبانوا لنا في هذه المقابلة باش ما نطيحوش في المقابلة الجايين. وباقي المسار، يعني ما نقدروش نحكموا على البطوله، باقي لك ال retour كله. حنا الهدف ديالنا هو الصعود، ولكن خصنا نخدموا باش ان شاء الله نحققوا هذا المبتغى.